الله والصلاة والسلام على رسول الله. حبيباتي كي راكم؟ ان شاء الله تكونوا غاية لاباس وانتم تشوفوا في هذا الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله تلقاكم باحسن الاحوال يا رب. اليوم جيت نحضر معكم اسهل واسرع كغاتان دجاج بالبطاطا غير في المقله، وانتي حضرتي ابن كغاتان يجي بنين بسم الله ما شاء الله. حبيباتي ما تنسونيش غير بال j'aime وال commentaire شباب كيما نتوما، وقعدوا معايا نشوفوا المقادير تاع الوصفة تاعنا تاع اليوم. نبدو بسم الله على بركة الله. هنا عندي ربع حبات تاع بطاطا، نتوما ديروا على حسب عدد الافراد العائلة تاعكم. انا قطعتها بهذا الشكل، بغيتها تكون شوية غليظة. هنايا درت لها شوية تاع الملح وخليتها تطيب. هنايا تشوفوا نتوما تبغوا تقطعوها فريت، تبغوا تقطعوها des petits carreaux، المهم لكم الاختيار، قطعوها كيما تبغوا. هنا عندي نجيب مقلة ندير فيها شوية تاع الزيت، وكان عندي هنايا نص صدر تاع الدجاج قطعتها هكا مربعات صغار des petits carreaux ودرتها هي تقلع. هنا ما زدت لها والو بدون اضافه، غير كيما هكا، وخليته شوية قيس ما يشم شوية النار. ومن بعد قلعته ودرت عليه التوابل اللي هما شوية تاع الحروش، شوية تاع سكينجبير، وشوية تاع توابل الدجاج، وشوية تاع القزبر مطحون راه يتباع عند اللي يبيع التوابل، وشوية تاع الملح. هنايا عندي حبه تاع بصل متوسطه في الحجم، قطعتها هكا شرائح رقاق وخلطتها مع هذوك les épices وهذاك الدجاج وغطيتها وخليتها طيب في غدا. هنايا نخلوها طيب à petit feu. انا هنايا حرقتها قريب قريب ما حرقت، المهم الحمد لله سلامات. هنايا بعد ما صايد هذاك البصل كيما كنتم تشوفوا presque كاع داب، ما راهش كاع يبان. هنايا نقلع هذيك المقله تاعي ونزيد عليها علبة تاع كريمة سائله. انا درت علبة كاملة، وهنايا زدت عليها وحده تاع fromage chef، ولا تقدروا ديروا جبن مثلثات ولا جبن مبشور ولا شيدار ولا اي نوعية تاع جبن تكون عندكم ديروها. غادي مادامكم تكثروا مادام هذا الطبق يزيد يبنان ويجي بنين. هنايا بعد ما هذه درت هذيك la crème وهذاك الفرماج، هنايا درتهم على النار وكنت خففتها بواحد الربع كاس تاع حليب، زدت عليها واحد الربع كاس تاع حليب وخليتها à petit feu حتى هذاك ال fromage ça y est كاع داب. هنايا نزيد عليها هذيك البطاطا هكا من الفوق اللي كنت قليتها، ودرت لها شوية تاع المعدنوس وعاودت رديتها على النار تاني à petit feu قيس ما شوية تشمخت هذيك البطاطا، ومن بعد قلعتها. وهنايا راني نحط فيها في صحن التقديم. شوفوا بسم الله ما شاء الله جات شابه وبنينه، ما عندي ما نقول لكم، جات عسل. ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم. كما كنتم تشوفوا سهلة ما فيهاش مقادير بزاف وبالخف تتحضر، ما تديلكمش بزاف الوقت. حبيباتي الا عجبتكم الوصفة كما قلت لكم ما تنسونيش بال j'aime، على بالي هبلتكم، وال commentaire شباب كيما نتوما. حبيباتي نتلاقوا في وصفات اخرى ان شاء الله. سلام.